السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم رستار ريحان في الدرس السادس من المستوى الثاني آيكي من سلسلة تعلم اللغة التركية لغير الناطقين بها. في درسنا لهذا اليوم سوف نتكلم عن أمرين: بالاتشلر وتعني الروابط، والأداة إلى. نبدأ بالروابط. بالاتشلر سوف نتحدث عن 4 روابط، وهي çünkü لأن، bu sebeple لهذا السبب، bu nedenle لذلك، bu yüzden من أجل ذلك. نعم، هذه الروابط الأربعة تربط نتيجة مع سبب، يعني يوجد لدينا سبب، هذا السبب أدى لهذه النتيجة. نأتي للتوضيح عن طريق الأمثلة. المثال الأول: geçen hafta okula gitmedim çünkü hastaydım. الأسبوع الفائت لم أذهب إلى المدرسة لأنني كنت مريض. إذا لدينا sonuç وتعني نتيجة، ندن وتعني سبب، وممكن أن تأتي ندن بمعنى أداة استفهام بمعنى لماذا، هنا بمعنى سبب. إذا لدينا جملة نتيجة وجملة سبب. çünkü تأتي في جملة السبب دائما. أنا النتيجة أو الخلاصة أنني لم أذهب إلى المدرسة الأسبوع الماضي. ما هو السبب؟ لأنني كنت مريض. نستطيع أن نقول الجملة بشكل مقلوب، يعني نستطيع أن نقول كنت مريضا لهذا السبب لم أذهب الأسبوع الماضي إلى المدرسة. إذا كنت مريض هذا السبب، لهذا السبب bu sebeple geçen hafta okula gitmedim. لهذا السبب لم أذهب الأسبوع الماضي إلى المدرسة. فنلاحظ أن الرابطة bu sebeple جاءت في جملة النتيجة. إذا çünkü تأتي في جملة السبب، bu sebeple, bu nedenle, bu yüzden تأتي في جملة النتيجة. Misal آخر: bu kitabı okudum, çok beğendim. Bu yüzden size de tavsiye ediyorum. هذا الكتاب قرأته وأعجبني كثيرا. okudum قرأته، beğendim أعجبني. نلاحظ هنا التركيز دائما على لواحق الفعل الماضي، إن كان مع الأسماء، هنا مع الأسماء هستيدم مثلا، أو مع الأفعال يعني للترسيخ لواحق الفعل الماضي الذي تحدثنا عنها في الدرسين السابقين. إذا bu kitabı okudum, çok beğendim. Bu yüzden size de tavsiye ediyorum. Tavsiye ediyorum أوصي به. Bu yüzden من أجل ذلك مشان هيك. Misal آخر: üniversite sınavını kazanmak istedim. Üniversite sınavını kazanmak istedim. Bu nedenle çok çalıştım. أردت النجاح في امتحان الجامعة. Üniversite sınavını, امتحان الجامعة kazanmak istedim. İstedim أردت. istiyor الآن يريد. İstedim أردت. أردت النجاح kazanmak النجاح هنا في امتحان الجامعة. Bu nedenle لذلك çok çalıştım. يعني درست كثيرا. çalışmak ممكن أن تأتي بمعنيين. ممكن أن تأتي بمعنى يعمل، ممكن أن تأتي بمعنى يدرس، حسب يعني إذا كنا نتكلم عن جامعات ودراسة وطلاب وجاءت çalışmak مثل هنا في هذا السياق تأتي بمعنى درس. إذا كنا نتحدث عن عمل وما شابه ذلك تأتي بمعنى يعمل. إذا bu sebeple, bu yüzden, bu nedenle دائما تأتي في جملة النتيجة فقط. çünkü تأتي في جملة السبب. لدينا التمرين التالي. يجب أن نملأ الفراغ بالرابطة المناسبة. dün çok yoruldum. البارحة تعبت كثيرا. نلاحظ هنا yoruldum الفعل الماضي. فراغ toplantımız çok uzun sürdü. toplantımız اجتماعنا uzun طويل، sürdü استمر، يعني استمر لفترة طويلة جدا الاجتماع. سürmek تأتي في عدة معاني، الكثير من المعاني لها. أهمها يقود سيارة، يقود بشكل عام. ممكن أن تأتي بمعنى يدهن، وهنا جاءت بمعنى يستمر، يعني معنى هام جدا لها، يستمر. إذا استمر الاجتماع لفترة طويلة. إذا أنا البارحة كنت متعب جدا. ليش؟ لماذا؟ السبب ما هو؟ çünkü toplantımız çok uzun sürdü. يعني اجتماعنا استمر لفترة طويلة. مثال آخر: Ali çok çalışkan. Ali مجتهد جدا. Bu nedenle sabahları çok geç kalkıyor. لذلك ينهض متأخرا في الصباح. طبعا المقصود أنه يعني يدرس طول الليل وينهض متأخرا في الصباح. Geçen yıl tatile Paris'e gittik.
ve çok para harcadık. السنة الماضية ذهبنا إلى باريس في عطلة وصرفنا الكثير من المال. harcamak صرف، harcadık نحن صرفنا. تتمة الجملة: bu yıl tatile gitmiyoruz. هذه السنة لن نذهب في عطلة. إذن bu sebeple. السنة الماضية رحنا على باريس وصرفنا كتير أموال، يعني لهذا السبب هالسنة ما حنحسن نروح في عطلة. Aylinler geçen hafta bize gelmediler. فراغ oğlu Japonya'ya gitti. ملاحظة هامة هامشية ليس لها علاقة في الدرس. عندما نلاحظ اسم علم وفيه اللاحقة لر، لاحقة الجمع، مثلا هنا آيلين لر. آيلين اسم مؤنث، اسم فتاة أو امرأة. آيلين لر هنا اسم علم وفيه لر. ما المقصود؟ من المقصود عائلة هذا الشخص. آيشلر. عندما نلاحظ اسم علم وفيه لر المقصود عائلة هذا الشخص، كما نحن نقول بيت فلان وعائلة فلان. إذن الاسم العلم مع لر المقصود عائلة هذا الشخص. يعني بيت آيلين الأسبوع الماضي ما أجوا لعنا çünkü oğlu ابنون Japonya'ya أو ابنها لآيلين Japonya'ya gitti. ذهب إلى اليابان. Sınavdan çok az puan aldım. Puan وتعني درجة امتحانية يعني العلامة. sınav امتحان. Çok az puan aldım. أخذت علامات قليلة جدا. Annem bana biraz kızdı. Bu yüzden annem bana biraz kızdı. مشان هيك من أجل ذلك أمي kızmak غضبة. biraz kızdı. غضبت مني قليلا. الآن نأتي إلى الشق الثاني من الدرس وهو الأداة إلى. المعنى: معنى هذه الأداة تأتي بمعنى مع تأتي بمعنى بي وتأتي بمعنى بواسطة. إذن لدينا ثلاث معاني لهذه الكلمة: مع، بي، بواسطة. وسوف نأتي للشرح عن طريق الأمثلة. ولكن الملاحظة الهامة جدا أن هذه الأداة ممكن أن تأتي منفصلة، يعني ككلمة منفصلة تماما بحد ذاتها، ولا تخضع لقاعدة التوافق الصوتي أبدا. في كل الحالات إلى كما هي مذكورة هنا بهذا الشكل. مهما كان الحرف الصوتي في الكلمة التي قبلها في الكلمة التي بعدها لا يهم أبدا، دائما ثابتة بهذا الشكل. وممكن أن تأتي متصلة بالكلمة التي قبلها، وفي هذه الحالة يعني تخضع لقاعدة التوافق الصوتي ونحذف هذا الحرف، يعني نقتصر على الحرفين الأخيرين لا أو لا. إذا جاءت متصل الآن، إذا كانت منفصلة في هذا الشكل لا تتغير مهما، لا تخضع لقاعدة التوافق أبدا، دائما ثابتة. أما إذا اتصل يعني لأنها كلمة مستقلة، أما إذا اتصلت بالكلمة التي قبلها وهو الراجح والشائع ونقتصر على الحرفين الأخيرين، وهنا تخضع لقاعدة التوافق الصوتي. فإذا كان لدينا حالتين: إما إذا كان الحرف الصوتي الأخير من الحروف الصوتية الأربعة الثقيلة نضع لا، الخفيفة لا. نأتي للتوضيح عن طريق الأمثلة. المثال الأول: marketten patatesle domates aldım. patates، نلاحظ الحرف الصوتي الأخير من patates هو لذلك أصبحت لا. patates لا. أخذت مع البطاطا بندورة. إذن هنا جاءت بمعنى مع. تكلمنا أن لهذه الأداة ثلاث معاني، ممكن أن تأتي بثلاث معاني. إذن من الماركت أخذت مع البطاطا بندورة aldım. نلاحظ هنا أيضا لاحقة الفعل الماضي. bulaşık deterjanıyla yıkadım. Bulaşıklar الجلي. bulaşık deterjanıyla، deterjan هو مسحوق التنظيف. bulaşık الجلي. bulaşık deterjanıyla مسحوق الجلي، مسحوق تنظيف الجلي. نعم، هنا وضعنا ي للحماية لأن الحرف الأخير حرف صوتي، يعني عندما نضع أداة ويكون الحرف الأخير صوتي نضع ي للحماية. ولا يعني الحرف الأخير الصوت الأخير هو من الحروف الصوتية الثقيلة. هنا لا، هنا لا. يكدم غسلته. يكمك غسله. يكمك الغسيل، يكدم غسلته. İstanbul'a uçakla geldim.
إلى اسطنبول جئت بواسطة الطائرة. إذا نلاحظ 3 معاني مختلفة. المعنى الأول مع البطاطا بندورة. المعنى الثاني ب غسلت الجليات بمصحوق تنظيف الجلي. المعنى الثالث بواسطة. هذه المعاني الثلاثة. جئت إلى اسطنبول بواسطة الطائرة. Geçen hafta sonu Ayşe ile buluştuk. في يعني نهاية الأسبوع الفائتة Ayşe ile مع Ayşe buluştuk يعني تقابلنا. هنا مع عائشة ile. نعم. ملاحظة أيضا عندما نضيف لاحقة لاسم علم دائما ليس بالضرورة اللاحقة إلى أي لاحقة لاسم علم نفصل هذه اللاحقة عن اسم العلم بفاصلة. نلاحظ هنا اسطنبول وضعنا حرف الجر أ فصلنا واسطنبول اسم بلد يعني فصلنا بفاصلة. هنا عائشة وضعنا لاحقة ل أيضا فصلنا بفاصلة علوية. Buluştuk, takabalna. Buluşmak, takabala. Buluştuk, takabalna. Muhammed dersten sonra eve aceleyle gitti. Ahmed بعد الدرس ذهب إلى البيت بشكل مستعجل. عجليلة بشكل يعني بسرعة. عجلة سرعة. عجليلة يعني بسرعة. طيب لو كانت منفصلة، لو أردت أن أكتب هذه الأداة بشكل منفصل ففي الجملة الأولى أكتب بطاطس إلى، أكتبها كاملة وكلمة منفصلة، يعني يوجد فراغ بين بطاطس وكلمة إلى، هذه كلمة منفصلة وهذه كلمة منفصلة. في الكلمة الثانية لترجن إلى نلاحظ أن الحرف الصوتي الأخير ومع ذلك إلى. قلنا أنها إذا كتبت منفصلة لا تخضع لقاعدة التوافق أبدا، الصوتي دائما ثابتة. uçak ile أيضا لا، مع أن الحرف هنا إذا الحرف الأخير ولكن منفصلة فتكتب إلى بشكل ثابت. عائشة إلى حتى يعني هنا في شكل متصل وضعنا ي للحماية لأنها اتصلت مع عائشة هنا، والحرف الأخير حرف صوتي. هنا بما أنها منفصلة لا يوجد هناك داعي لحرف الحماية أصلا. عجلة إلى بعجلة أو بسرعة. تمرين نضع الأداة بشكلها المناسب. الأداة إلى. Pazardan portakalla muz aldım. من السوق أخذت مع البرتقال موز. لا، الحرف الصوت الأخير هو تصبح لا، طبعا هنا بشكلها المتصل. Dişlerimi diş fırçasıyla fırçaladım. Diş وتعني سن. Dişlerim أسناني. Diş fırçası فرشاة الأسنان. fırçaladım فرشيته. إذن بفرشاة الأسنان فرشاسيلا، وهذه هي للحماية لأن الحرف الأخير حرف صوتي طبعا بشكلها المتصل هنا أيضا. parayla saadet olmuyor. saadet وتعني السعادة. olmuyor لا تكون، يعني لا تكون السعادة بالمال. parayla لا تكون السعادة بالمال. bir daha onunla hiç konuşmadım. معه bir daha يعني مرة أخرى onunla hiç konuşmadım. لم أتكلم معه أبدا مرة أخرى. فعندما تأتي هذه الأداة مع الضمائر تأتي مع ضمائر الملكية حصرا. onunla معه. seninle معك. benimle معي. benim Ferah sinemaya geldi. benimle sinemaya geldi. Geçen yıl trenle Avrupa turu yaptık. إذن بواسطة القطار قمنا بجولة في أوروبا. تور yaptık. ترينلي بالقطار بواسطة القطار. إلى هنا ننتهي من درسنا لهذا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.